ملعقتان ونصف كبيرة زيت. ثلاث ملعق كبيرة بصل جوانح. ملعقة صغيرة ثوم مهروس. يوضع على نار متوسطة ويقلب حوالي دقيقة. 3/4 كيلوغرام فيليه غنم أو عجل مقطعة شرائح 1 سنتيمتر. يقلب حوالي 5 دقائق أو حتى تنضج. 4 حبات بطاطا متوسطة مقطعة دوائر سماكة نصف سنتيمتر. ملعقتان ونصف صغيرة ملح. يقلب حوالي دقيقة ثم ترفع المقلاة عن النار. كوب ونصف مرقة لحم. ملعقتان كبيرتان رب البندورة. ربع ملعقة صغيرة جوزة الطيب مطحونة. نصف ملعقة صغيرة كمون مطحون. نصف ملعقة صغيرة قرفة مطحونة. يخلط جيدا. يوزع خليط البطاطا واللحم في صينية للفرن. كوب وربع بندورة مفرومة. خليط مرق اللحم. توضع الصينية في فرن محمى مسبقا على حرارة 180 درجة حوالي 45 دقيقة. 3/4 كوب تراتور. ملعقتان كبيرتان سمسم مقشور ومحمص. يوزع التراتور والسمسم على وجه الصينية وتقدم.